سوا. هاد لا سيونس هادي غادي نهضرو على لو ريبون بلوك. لي 4 بروميير سيونس، لي 4 بروميير بارتي هضرنا على هاد لي 4 بروميير ريبون: dessin, modification, annotation et calque. فهاد لا فيديو هذا غادي نهضرو على لو ريبون بلوك. هاد لو ريبون بلوك تيعاوننا في الخدمه، باسكو من تيكونوا تنستعملوا دي زوتي ولا دي زوبجي ديما. باغ اكزومبل الناس اللي تيخدموا في الجيني سيفيل الباتيمون تيخدموا بلي فينيتر لي بورت كارتوش باغ اكزومبل. هادشي في كل دومين عندهم دي زوبجي اللي تيتعاودوا ديما. بحال هادوك لي زوبجي اش نديرو ليهم؟ تنديرو دي بلوك وتنحطوهم عندنا في البيرو وتنبقى نستعملوهم ديما. فوالا نبداو. هنايا عندنا هاد لايكون هادي انسيري بلوك. هادي منين تدير شي بلوك تيوليو عندك هنايا، تجي تدير ليهم انسيري. اول حاجه مثلا نديرو حنا مثلا فينيتر باغ اكزومبل، نديرو هاد الريكتون على اساس راه فينيتر مثلا. تتجي تتكليكي هنايا كريي، هذا كريي بلوك، تكليكي عليها. شنو تيقولك هنايا؟ شوا دي زوبجي. تكليكي على هاد لايكون هادي، تجي تشوازي تسيليكسيوني لوبجي، تدير اونطري، وهنا تشوازي ان بوين دو ريفيرونس وتجي تسميها هنايا فينيتر صافي وتدير اوكي. فوالا دابا هاد الفينيتر هادي راه نجيو هنايا انسيري غنلقاوها هي ولات هنايا. كاين اللي تيدير مثلا بغيتي دير بورت، تجي هنا مثلا هكا، تجي هادي نيت لا كوبي نديرها ديبلاسي هنا، تدير لها روتاسيون. خدمة لوطو فوالا. نجي نديرو ارك با 3 بوان مثلا، نحيدو لوطو فوالا هذا صافي. عاوتاني نجيو هنايا كريي ان بلوك، كليكي شوا دوبجي سيليكسيوني، دير اونطري، تعاود شوا بوين دو باز مثلا هادي وتتسميه بورت. فوالا تنديرو اوكي. نجيو هنايا ملي تنحتاجو تجي دير انسيري. فوالا هاد فينيتر بورت و دوطخ اوبجي فهاد لوكا هادي هما تاونجيستراو غير بوغ هاد لو ديسان هذا. الا بغينا نحطوهم في شنو سميتو في البيرو ديالنا، راه نجيو تنكليكيو هنايا في ليسباس تنكتبو دبليو، تيطلع لنا واد بلوك. فوالا وتجي هنايا تسيليكسيوني لوبجي بعدا، هو مثلا شوا دوبجي، تجي تسيليكسيوني هي بورت، دير اونطري، شوازير ان بوين دو باز مثلا هادي صافي. وتجي هنايا تتشوازي لومبلاسمون فين بغيتي تحطو. تجي هنايا هاد 3 نقاط، مثلا نحط واحد فيشي في البيرو نسميها بلوك، ها هي تنحط فيها هادوك لي بلوك. مثلا هذا راه نسميه بورت مثلا. فوالا اونجستري صافي وندير اوكي. دابا راه ولا عندي هنايا في البيرو، ها هو البيرو عندي هنا، ها هو بلوك بورت، ها هو هنايا. داكوغ نرجعو هنا. اللي تنخدمو بها بزاف هاد اللي تنستعملو فيها بزاف هاد لي بلوك هي الكارتوش. الصراحة الكارتوش
باش ماشي اشاك بلون بغيتي ديسيني تبقى ديسيني اون كارتوش. داكشي علاش تجي انا جبت لكم هنايا الكارتوش باش نخدم انايا ولا باش يخدموا لونتربريز اللي خدام فيها. فوالا هي هادي الكارتوش فيها هنايا الغوايوم دي ماروك، تيكون هنايا لو كليون، هنايا المتر دوفراج هو الكليون تاعي تتكون السمية ديالو هنايا. هذا الميتريز دوفراج تكون البيرو ديتود هنا، وهنايا تتكون لونتربريز. هنايا تدير سمية لونتربريز و لي دوني ديالها، لادريس ونيميرو التليفون وفاكس والايميل وداكشي ديال لادريس ديالها في كاينه. وهنايا تنديرو السمية ديال البروجي. فوالا تجي الطابلو هذا في الاخر، تدير هنايا لا دات ديال الديسان ديال البروجي. هنا لانديس مثلا هنا تنديرو لانديس ا فاش يلاه تنبداو، ومن بعد حيت ملي تيبداو يدارو دي موديفيكاسيون ديال البلون او كور ديال الرياليزاسيون ديال البروجي، تجي تتعاود دير اون نوتخ دات وتدير لانديس مثلا بي وتدير لا دات ديال الموديفيكاسيون هنايا. تتكتب هنا لا دوزيام ايميسيون باغ اكزومبل. هنايا في الاول تندير بروميير ايميسيون، لا دوزيام ايميسيون كوم كوا راه دارت اون اوتر موديفيكاسيون في هاد لا دات هادي. هنايا تنديرو لو نون ديال لو ديسيناتور، وهنايا تنديرو الفيريفيكاتور شكون لي فيريفا من وراه وعاد ابروفي با. فوالا هنا عندنا لافير، نيميرو ديال لافير، نيميرو ديال الديسان ديال البلون، وهنا ليشيل، وهنايا الفورما ديال الورقه ديال لامبريسيون. وهنا تنكتبو هاد لو بلون هذا ديال اش من بلون، واش ديال تيراسمون بلون ديليكتريسيتي ولا شنو هاد البلون شنو فيه. فوالا حنا باش هاد الكارتوش هادي منبقاوش اشاك فوا نعاودو نديسينيوها، تنجيو نديسينيوها مرة وحدة وتنديروها بلوك وتنديرو فيها لي زاتريبي. هنايا حيت هاد لو غيبون هذا فيه لي بلوك وفيه لي زاتريبي، هما هادو لي زاتريبي. هنايا عندنا كري ان بلوك، هنايا تتانسيري لي بلوك اللي كرييتي، هنايا تتموديفي فيهم. فوالا دابا حنا نشدو هاد الكارتوش هادي حنا ديسينيتها صاوبتها، غادي ندير فيها لي زاتريبي. تنجي هنا نكليكي ديفينير لي زاتريبي، تنكليكي تنجي هنا مثلا حيت هاد لاكاز الاولى عندي فيها المتر دوفراج، نكليكي هنا في هاد الاتيكيت ونكتب متر دوفراج، متر دوفراج، متر دوفراج، متر دوفراج، متر دوفراج. وهنايا نكتب دي بوين حيت هادو هما اللي غنبقى بار لا سويت. وصافي هنايا تنديرو بري ديفيني، تنديزاكتيفيو هادشي هنا صافي ونكلو اوكي ونجي نحطها هنايا صافي. ها هي انا راه كتبتها ملاصقه حيت في هداك لو طابلو الا درتيه ما تيقبلش لي زيسباس، من بعد عاد تبقى تموديفي نتا هادشي. فوالا ندوزو دابا عندنا هنايا ميتريز دوفراج، كليك نديفينيو نكريو ان اوتر اتريبي، كليكيو عاوتاني هنايا ميتريز is دوفراج فوالا هادي. عاوتاني هنايا نجيو نديرو دي بوين فوالا نديرو اوكي ونحطوها عاوتاني هنا. تنجيو هنا لونتربريز حتى هي نكريو لاتريبي ديالها entreprise وهنا دي بوين فوالا ونديرو اوكي نحطوها حتى هي هنا. ونجيو هنا عاوتاني عندنا بروجي، من بعد تقدر تبقى تشد هادو دير ليهم كوبي وتموديفي عليهم. سيليكسيوني نجي كليكي كوبي صافي نحطها هنا، نحطها هنايا بلاص لا دات، نحطها بلاصة هادشي كامل ونموديفيها باش بلا ما نبقى نضيع في الوقت. فوالا صافي سي بون. غادي تجي تكليكيها فوق منها وتبدل صافي. هاديك راه عندنا دات اوكي. نجيو هنايا عاوتاني هنايا عندنا انديس اوكي
هنايا موديفيكاسيون اوكي. هنايا ديسيني باغ، ندير مثلا سمية ديال شي واحد، المهم نخليها هكاك اوكي. متيقبلش قلنا لي زيسباس ديسيني باغ اوكي صافي. هنايا فيريفي باغ vérifie ok صافي. أنا approuvé نسيليكسيوني، غادي نجرب شوية هنا فوالا صافي تو ديسيليكسيوني صافي. هنا يبقاو لنا هادو نيميرو تاع الفاقة، هما نجي نبدلهم أو كوبيي هنا نجي هنا ديسان نيميرو ديال الديسان، وهنايا تنديرو لاشيل، وهنايا تنديرو الفورما، وهنا السمية ديال لو بلون. نعاودو نموديفيو هادشي افير نيميرو افير اوكي. هنايا ديسيني باغ هنا ديسان نيميرو ديسان وهنا عندنا بلون نو بلون هنا échelle اوكي. وهنا الفورما انرجستري فوالا صافي. نرجع هادشي شي شوية هنا سي بون تو ديسيليكسيوني فوالا. دابا حنايا درنا لا كرياسيون دي زاتريبي، هما هادو لي زاتريبي. دابا غادي نكريو، غادي نديروها ان بلوك. باش نكريوها ان بلوك اش نجيو تنديرو هنا، قلنا هادو هنا في هاد كاين تتكريا ان بلوك هنايا فهاد لو ديسان هذا. تجي هنا شوازير دوبجي فوالا، تدير اونطري، دير choisir un point de base صافي. تدير هنايا لو نو كارتوش توش هنا. هيا طلع لينا دابا فوالا، حنا كرييناها دابا شا انسيري. هاهي ولات عندنا هنايا كارتوش فوالا. نجيو نكليكيو دبليو في ليسباس هنا، نكليكيو على بلوك فوالا. هنا باش غادي نديروها في البيرو عندنا شوا دوبجي سيليكسيونيوها اونطري choisir un point de base فوالا صافي. ونحطوها في لومبلاسمون فين بغينا، نبدلو ليها السمية. انا ديجا عندي كارتوش في البيرو، نديرو كارتوش نيميرو 1 انرجستري فوالا، نديرو اوكي. دابا هيا راه عندنا دابا ولات عندنا في البيرو. تنقدرو نامبورطيو وقتاش ما بغينا، مثلا نسدو حنا هاد لو بلون هذا بلا ما نانجستريو هادشي، نحلو اون نوفيل باج ديال الديسان. دابا هنا راه مبقى عندنا والو هنايا. غادي نمشيو نجيبوها من انسيرسيون، نجيبوها من البيرو. اللي بغيت تجيبها من البيرو
كي هنا وتمشي لباركورير وتمشي للبيرة هي بلوك حاطة من هنا، نجي كليكي على هاد كارتوش ان اوفغيغ صافي ندير اوكي. هاهي تحطات عندي هنا صافي. وهنايا تنجي تنبدل هاد تنكليكي غير دو فوا هنا وراه تيعطيني نبدل هاد لي دوني ديال الكارتوش كاملة. فوالا تنجي هنا مثلا السمية ديال لو بلون، مثلا تجي تكتب هنايا لتحت نون دو بلون مثلا سي با بلون تيراسمون، ندير اوكي غادي يجيني لتحت هاهي تبدلات بلون دو تيراسمون. فوالا هادشي اللي كاين هنايا ان سو كي كونسيرن هاد لو ريبون بلوك. بغيت نبقى نطول لي فيديو بزاف داكشي علاش غنحبس هنا، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله نكملو ليكسبليكاسيون ديال لي زوطخ غيرو. شكرا.